السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ اتمنى من الله ان الجميع يكون في هنا في خير وفي هنا وفي سعادة يا رب العالمين. طبعا يا حبايبي اللي اول مرة يشوفنا يا ريت يشترك لنا في القناة ويختار كلمة الكل وبيفعل الجرس ويختار كلمة الكل عشان يوصل له كل جديد يا حبايبي. وطبعا اهم حاجة ما تنسوناش باللايك بتاعكم الجميل. تمام. وطبعا يا حبايبي، هتعملي ايه يا ام اسلام؟ طبعا هعمل معاكم المخلل اللفت يا حبايبي، حاجه سهله وبسيطه خالص زي اللي انت بتشتريه من المحلات، وبطريقه سهله خالص. واقول لك السر بقى اللي بخلي لونه احمر كده وجميل ويبقى طعمه حلو قوي احسن من اللي بتشتريه من بره كمان، وحاجه نظيفه بقى وعارفه انت بتعمليها ازاي، وحاجة انت عاملاها بايديكي. وطبعا يعني اللفت ده حاجة سهلة خالص كلنا عارفينه طبعا، وحاجة بسيطة خالص. وطبعا احنا ما بنستغناش عن المخلل يا حبايبي في اي اكل، يعني ما بنستغناش عنه. تمام. وكده طبعا كنت جايبة حزمة من اللفت طبعا، او رابطة زي ما بتقولي. يعني انا كنت جايبة حزمة كبيرة كده من اللفت. تمام. وطبعا اللي بتنضفيها بقى وتشيل الورق بتاعها، مثلا لو انت حابة تحشيه ولا حاجة، زي ورق السلق كده. وطبعا بتعملها بقى ايه، بتنضفيها وتاخدي الروز بتاعتها، او لو انت حابة مثلا تعملها بالعيدان او بالروس لوحدها، حسب ما انت يعني ايه، حسب طريقتك انت. انا بصراحة بحب اعملها ايه، بالعيدان يعني مع الروز. تمام. وطبعا كده ايه هننضفها بقى ونظبطها معاكم. وطبعا انتوا عارفين بقى ان يعني اللفت ده طبعا يعني حاجة سهلة خالص. يعني المخلل بتاعه بيبقى طريقته سهلة خالص وبسيطة. وكده كنت انا نضفته اهوت، واغسله بقى ايه وخرطهم، وتخرطي بقى ايه بالطريقة بتاعتك. تمام يا حبايبي. وكده بقى كنت غسلته و... ولفيته كده بالملح. طبعا انا كنت عاملاه بالليل وغسلته وقطعته كويس، وكنت لفاه بالملح كده. وطبعا لما بتلفيه بالملح بقى بتبيتيه بالملح كده، بتكمريه بالملح، بيخس معاكي بقى وبينزل المية اللي فيه. طبعا يعني مثلا اما تكون معاكي كمية ويعني تيجي تعملها بقى بتقل معاكي كده، وبتبقى وبتصرف المية اللي فيها. وطبعا حاطين شطة اهوت. وطبعا يا حبايبي طبعا يعني ممكن بقى تحط معاه براحتك انت، ممكن تحط معاه جزر، وتحط معاه قرنبيط، فلفل، شطة، حاجات من ديت. بس انا طبعا حطيت بس ايه شطة كده، كام قرن شطة، عشان ان هما ايه يحرقوه بيدوا له طعم حلو قوي. وانت بقى لو انت عندك جزر عايزة تحطي حطيه براحتك انت بقى، حسب ما انت ايه. بس ما كانش عندي موجود بصراحة الا الشط. تمام. وشايفين يا حبيبي اهوت، من انا كنت كامراه من بالليل الميه سارده منه ازاي، وبتلاقيه بقى بيقل معاكي. وطبعا لو انت مثلا لو عندك برطمان صغير او كده والكميه كتيره بتاخده برضك. شايفين مطلع ميه قد ايه. انا بحب اعمله بالطريقه ديت، بكمره. ده طبعا بقى السر في اللون بتاعه يا حبايبي. معانا بنجرايه، هي اللي بتخلي اللون بتاعه حلو قوي قوي بصراحه. وطبعا انتوا عارفين ان البنجر ليه أهمية جامدة أوي، وطبعا مفيد يا حبايبي وحلو أوي للأنيميا. وبصراحة أنا يعني بجيبه عندي وبخزنه في الفريزر. تمام. وبتحدقي بيه بقى وبتحطيه بتحطيه في الصلصة. ما بتيجي تعملي مثلا صلصة للمحشي ولا حاجة، أنا بفرمه في الطماطم، بيبقى حلو أوي، بيحمر الصلصة وبخليها جميلة، وطبعا مفيد كمان. وبتعملي في عصير برضك لأولادك حلو. تمام يا حبايبي. وكده كنا خرطناها. طبعا مش هحطها كلها طبعا لان هي كتير، انا باخد بس ايه كام قطعة منها. وكده بقى يا حبايبي اهوت نجهز بقى ايه المحلول بتاع المخلل بتاعنا. بتحط بقى المية على قد الكمية اللي انت عاملاها، والملح برضك المناسب يعني. بس اهم حاجة يكون الملح بزيادة شوية طبعا عشان ما يتهرش منك. وكمان بتحط كمان نص معلقة من السكر في المية برضك. تمام يا حبايبي. ونقلبها كده كويس، ونحطها بقى ايه على المخلل بتاعنا. طبعا البنجر ده حلو قوي قوي يا حبيبي، جميل، بيخلي لونها حلو قوي قوي بصراحة. وطبعا هو بيبقى عندك بقى، لو انت حتى مثلا لو مخزناه بتلاقيه عندك في اي وقت، مثلا حابة تخللي فيه او محتاجاه في اي حاجة، بيبقى موجود عندك. تمام يا حبايبي. وكده اهوت حتى المية جت قليلة شوية فزودتها برضك، يعني انا بعمل على قد الكمية بالظبط.
عشان ما نرميش حاجة. تمام يا حبيبي. هو كده في الأول برضك ما بيحمرش معاكِ كده من أول يوم، بيفضل بقى يوم و2 كده تلاقيه بقى إيه بدأ يحمر معاكِ وبيطلع جميل أوي وشكله جميل وطعمه جميل، وطبعًا لا فيه ألوان صناعية بقى ولا أي حاجة، وحاجة كده يعني جميلة ما شاء الله.